مرحبا صبايا وأهلا وسهلا فيكم مع فيديو جديد على قناة موقع تجملي دوت كوم. اليوم رح نحكي عن زيت جوز الهند العضوي من ماركة نيتشرز واي، الأصلي منه والتقليد. طبعا هذا الزيت أنا شخصيا استغربت من كتر الاستخدامات اللي ممكن الواحد يستفيد منها من وراء هذا الزيت. أول إشي ممكن يكون معالج لجفاف البشرة وبرطبها، ممكن كمان مرطب طبيعي للشعر، وكمان ممكن تستخدموه كمزيل للمكياج بصورة طبيعية. وهاي الماركة اللي هي نيتشرز واي الزيت تبعها ممكن عادي انه يستخدم في الاكل، وطبعا في كتير فوائد واستخدامات ممكن كمان تلاقوها على النت. هلا زيت جوز الهند الاصل الطبيعي بشكل عام درجة حرارة التجمد له تقريبا 24 درجة مئوية، يعني درجة حرارة الغرفة. هلا ممكن يكون يجي بصورة سائل، شفاف سائل، اوكي، بكون شفاف مش زي هيك ابيض، شفاف سائل، او بيجي متجمد لونه ابيض زي هيك. هلا اذا كان عندك انت زيت جوز الهند سائل وحابه تختبريه، ممكن تحطيه بالثلاجه لفتره معينه، وبعد فتره ترجعي له تشوفي انه بدا يتغير لونه للابيض، وبدا قوامه يتغير، بدا يتجمد. هلا في عنا اصدارين للاصلي، الاصدار القديم والاصدار الجديد. هذا الاصدار القديم بكون هيك شكله من هون، وهذا الإصدار الجديد بكون هيك. اوكي، في إصدار قديم بتكون كلمة اكسترا فيرجن جاي باللون الأحمر. اوكي، هلا الفرق بين الإصدار القديم والجديد انه الإصدار القديم في هذا الشعار يلي هو مكتوب عليه USDA جاي على شمال العلبة، اما بالإصدار الجديد صار على هاي الجهة من العلبة، وبرضه اجا شعار تاني جنبه بهذا الشكل. هلا في الشريط البني الموجود هون بهذا الإصدار الأصلي القديم، اوكي، ممكن يجي عليه التاريخ بهاي الطريقة وممكن ما يجي، يعني على الحالتين هو الشكل الأصلي القديم، اوكي. وممكن هذا الشكل الأصلي الجديد ما بيجي عليه الشريط البني. اما التاريخ وين بيجي اسفل العلبة مع السيريال نمبر بهاي الطريقة. هلا في عندي هون نسخة إصدار طبعا تقليد، هذا قلدوا فيه الشكل الأصلي القديم، أوكي. طبعا أول إشي بدكم تنتبهوا لإلها إنه هون كلمة نيتشرز واي، أوكي، هذا الشكل الأصلي القديم. التقليد لإله بس مكتوب هون كلمة نيتشرز. وبرضه الإصدار التقليدي اللي معنا هون بكون بهذا الشكل، شوفوا كيف الستيكر بكون محطوط طريقة مش مرتبة، وبرضه جودة الطباعة مش كتير منيحة، اوكي. في فرق كمان عشان تعرفوا انه التاريخ بكون مكتوب على الإصدار التقليد، بكون مطبوع طباعة زي هون، اما بالاصلي بكون محفور حفر، يعني هيك بس تلمسوه بتحسوا انه بارز. وكمان في شغله انه اصدار التقليد اللي معنا هون بكون باسفل العلبه جاي زي شكل نجمه، هيها اذا مبينه، اوكي، اما بالاصلي ما بكون موجود. وهلا قلبنا العلب عشان نشوفهم من تحت. عنا عادة بالأصلي بتيجي كلمة PETE أو PET، وبرضه عنا هون هذا الشعار بيجي، وبرضه حرف سي هيو بيجي هون، اوكي. وبرضه الإصدار هذا الجديد بتيجي كلمة PET هيها موجودة هون، وبرضه بيجي رقم، ممكن يجي رقم 2، بس طبعا مو شرط، ممكن يجي اي رقم تاني. إذا بدكم تشتروا منتجات تجميل أصلية 100% وتكونوا مطمنين، زوروا موقعنا الإلكتروني تجملي دوت كوم موجود أسفل الفيديو. أسعارنا ممتازة وبنشحن وبنوصل لجميع دول المنطقة، وإلكم منا كود خصم يوتيوب 7 موجود أسفل الفيديو ولفترة محدودة فقط.
وحتى تضمنوا انكم حصلتوا على منتج اصلي ومش مغشوش، دائما اشتروا فقط من المصادر الموثوقة، عشان للأسف المقلدين صاروا على طول يصدروا منتجات تقليد شبيهة كتير للإصدار الأصلي أول ما ينزل. إذا استفدتوا من الفيديو اعملوا لنا لايك وسبسكرايب عشان تفرقوا بين الأصلي والتقليد.